الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له بسم الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. سبحان الله إن شاء الله. الذين يبلغون رسالات ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء وكان الله بكل شيء عليما. كان محمد
سبحان الله سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. ما وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم هو وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام
وأعد لهم أجرا كريما يا ما شاء الله ما شاء الله اللهم لا فزيد الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى
سبحان الله. علمه شديد القوى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن ما شاء الله. سبحان الله. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى وهو بالأفق الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما كذب الفؤاد ما رأى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها
ولا يخاف عقباها لا سبحان الله سبحان الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم لا